هي جزائرية متواجدة في قطر، تخرج في فيديو كرد فعل عن ما تفعله بعض البنات الجزائريات المتواجدات في قطر واللواتي تشجعن المنتخب الوطني. يا جماعة، اللي عندوش معزة يلمها. هذه القرية نتاع درب لوسيل، القرية العربية اللي عاملينها القرى العربية، كلهم حاطين موسيقى وحاطين أغاني وحاطين رقص، لكن شباب، رجال فقط يرقصوا الرقص التراثي نتاعهم تاع كل دولة. أتحدى أي واحد يجيب لي في أي قرية عربية كانت، عمان، الأردن، فلسطين، الإمارات، الكويت، أي دولة، البنات قاعدين يرقصوا، السودان، كلهم كلهم، الا احنا. يا بنتي ترقص ومش حشمانه، وكي هدرت معاها قالت لي ما على بالي بحتى واحد، انا اللي عندوش معزة يلمها. يا وعلى بالك بالسيف عليك، لانه راهم يقولوا جزيريات، راهم يقولوا بنات الجزائر. حشومه، اقسم بالله حشومه.